مساء الخير. مساء النور خويا العزيز، مرحبا بك. واش راك؟ والله ça va، يسقسي لك الخير، عايشك. خلاص، الساحة الفنية تحتاج اصوات كبيره، ولكن انتم اعمالكم قليله، وعلاش؟ اعمال قليله parce que انا personnellement je suis un artiste indépendant، ما عنديش une boîte de production ولا une boîte de communication اللي نخدم معاها. donc الاعمال اللي جازو في الالبوم الاول كامل، c'est-à-dire ال budget تاعي انا، donc راني نتعب بزاف على ال composition، على la réalisation تاع ال clip، donc automatiquement راح تكون خدمة تطول شويه. mais bon، on essaie de faire le maximum باش نزيدو نبانو اكثر واكثر في الساحة الفنية. لو ما كنتش فنان ومغني، واش كنت؟ لو ما كنتش فنان ومغني، انا كنت لعب ال foot à l'époque، كنت لعب foot، donc لو كان ما كنتش فنان راح نكون footballeur. عجبك كريستيانو، ما يقولوا ميسي؟ حاجة باينه، انا personnellement نحب après كريستيانو شكون؟ ميسي باينه. كاين زوج في le monde entier، كاين ميسي وكاين رونالدو، donc automatiquement رونالدو après ميسي. في الرياضة الموهبة ثاني تطغى، لكن لما التدريب ايضا يصقل اللاعب. tout à fait، tout à fait، exactement. الفنان لازم يكثف من les répétitions، لازم يكون toujours entouré ب des gens يبوسيوه للقدام، لازم يكون entouré ب des artistes، donc le support يكون من le domaine. donc automatiquement لازم des répétitions، لازم يكثف ثاني من ال côté théorique تاع الموسيقى، ما يبازيش بزاف غير على ال terrain، donc c'est ça. كون يعرضوا عليك في التمثيل في رمضان، تقبل؟ Oui, je dirais pas non. Déjà جاتني une proposition في رمضان اللي فات، mais malheureusement ما كتبش ربي. ان شاء الله السنه، رمضان تاع السنة باذن الله راح تشوفوني في رمضان باذن الله. وعلاش ما كتبتش؟ ما تفاهمناش، خليها في les coulisses هذه نحكيها لك. ما تفاهمناش côté contrat et tout، mais il y aura ان شاء الله اعمال باذن الله ملاح باذن الله. l'autotune داير حاله، بصح انت تامن باللي l'autotune تساعدك ولا ما تستعملوش؟ انا شوف، انا à l'époque نهار ال début de ma carrière كنت contre l'autotune، mais دوكا c'est un style. دوكا l'oreille musicale لو كان تسمع l'autotune، c'est-à-dire تجي حلوه. par contre انا je suis contre l'autotune à l'époque. دوكا malheureusement الناكامل راهي تيوتيليزي فيه، donc لازم نروح وين يروح الشعب، واش يدوموندي الشعب، هذه هي. كون نقول لك دندن لنا حاجة خفيفة للمشاهدين؟ اكيد، حاجة باينه. إيه. قاصد حماكم أنا بالخير يا جيران، عصوت حادي حدا حبيت نغماته، وبس، يعطيك صحة. واش تقول الناس اللي يحبوك في المواقع ويدعموك؟ نقول لهم merci beaucoup pour le support اللي راكم تمدوا لي فيه. انا نحبكم، نموت عليكم، و c'est grâce à vous اللي راني نافونسي، و c'est grâce à vous اللي راني نخدم، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم، voilà. merci beaucoup. يعطيك الصحة خويا زبير، الله يسلمك.